الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة
فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله لمن حمده. الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله باسط الخيرات مضاعف الحسنات غافر السيئات مجزل العطايا والهبات. نحمده على نعم أتمها وعافية أسبغها ومحن رفعها ونشكره على ما شرع من المناسك وما علمنا من الأحكام والشرائع. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شرع الدين لعباده وهدى المؤمنين لصراطه ودلهم على كتابه وفصل لهم حلاله وحرامه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الأولين والآخرين وحجة الله تعالى على الخلق أجمعين. بعثه الله بالنور المبين فما مات حتى كملت به النعمة وتمت به المنة ووضحت معالم الملة. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أهل البر والتقى ومصابيح الظلمة والدجى وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فاتقوا الله تعالى في هذا اليوم العظيم فإنه أفضل الأيام وفيه أكثر أعمال الحاج
وفيه التقرب إلى الله بإراقة الدماء شكرا له سبحانه على ما شرع من التقرب بذبحها، وشكرا له على ما رزق من أثمانها، وشكرا له على التمتع بلحومها. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. وقف الحجاج بالأمس في عرفات. الله أكبر. كم رفعوا لله تعالى من الدعوات. الله أكبر. كم قضى سبحانه من الحاجات. الله أكبر. كم من عبد بالأمس مقبول. الله أكبر. كم من ذنب بالأمس مغفور. الله أكبر. كم أوجب الله تعالى من الرحمات، وكم أعتق من النيران. فاللهم اقبل منا ومن الحجاج ومن المسلمين أجمعين، واجعلنا وإياهم ممن غفرت ذنبه وشكرت سعيه وقبلت عمله وأوجبت له الرحمة وأعتقته من النار. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المؤمنون، هذه الدنيا ميدان للصراع بين الحق والباطل، وهما ضدان لا يجتمعان ولا يرتفعان، وسنة الله تعالى قاضية ببقائهما إلى آخر الزمان ابتلاء للعباد. والقرآن الكريم عرض للحق والباطل في كثير من الآيات ليكون المؤمن على بينة من أمره فيلزم الحق ولو قل أنصاره، ويجانب الباطل ولو كثر أتباعه. فالله هو الحق، فتعالى الله الملك الحق، وجاءت رسله بالحق. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، وقوله حق، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل، ودينه حق. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق، وكل دعوة تخالف دينه فهي باطل. ذلك بأن الله هو الحق، وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. والواجب على أهل الإيمان الثبات على الحق، فتوكل على الله إنك على الحق المبين. وأهل الأهواء يلبسون الحق بالباطل لإخفاء الحق وتزيين الباطل. يا أهل الكتاب، لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟ وفي ذلك الفساد العريض. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. وحمل الحق ثقيل على النفوس، ولكن عاقبته حميدة، في الدنيا بالذكر الحسن، وفي الآخرة بالجزاء العظيم. وخيار الناس في كل زمان حملة الحق، وشرارهم دعاة الباطل. قال ابن مسعود رضي الله عنه: الحق ثقيل مريء، والباطل خفيف وبين. وإرادة الله تعالى غالبة في أن الحق يظهر على الباطل إذا تحلى أهل الحق بالصبر واليقين. ولن يستطيع أنصار الباطل مهما بلغت قوتهم أن يميتوا الحق. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. اللهم اجعلنا للحق أنصارا وللمؤمنين أعوانا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ذي الجلال والكمال، المنزه عن الأشباه والأمثال. نحمده كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا معبود بحق سواه، ولا نعبد إلا إياه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله
وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه وعظموه في هذا اليوم العظيم، فإن ربكم عظيم كبير، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيتها المرأة المسلمة، إن اتباع الحق يغني التجرد من الهوى وأخذ الدين بعزم وقوة، والتمسك بتعاليمه في كل شؤون الحياة، في المنزل والعمل والسوق وكل مكان، وفي النفس والزوج والأولاد والقرابة وسائر الناس. والمرأة المحبة لربها ودينها تطلب رضا الله ورضاه سبحانه في قبول دينه وأخذه كله، وعدم التفريط في شيء منه، ولا يحدفها عن شيء من دينها كلام أهل الأهواء والشبهات، ولا يصرفها عنه تساهل بعض النساء، لأن مطلوبها الأعظم رضا الله والدار الآخرة، فلا تتنازل عن هذه الغاية، بل تتمسك به وتربي أولادها من بنين وبنات على سلوك طريق الحق والثبات عليه والدعوة إليه. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، ضحوا تقبل الله ضحاياكم، وكلوا واهدوا وتصدقوا وادخروا، فإنها عبادة لربكم ومن رزقه سبحانه لكم، فأكثروا من شكره سبحانه على ما رزقكم، وأكثروا من ذكره وتكبيره وتعظيمه، وافرحوا بالعيد وتمتعوا بما أحل الله لكم، وبروا والديكم وصلوا أرحامكم وأحسنوا إلى جيرانكم، وأدخلوا السرور والبهجة بالعيد في بيوتكم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعاده الله تعالى علينا وعليكم وعلى المسلمين باليمن والإيمان والسلامة والإسلام، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. اللهم اقبل منا ومن الحجاج ومن المسلمين أجمعين، واجعلنا ممن غفرت ذنبه وشكرت سعيه وقبلت عمله وأوجبت له الرحمة وأعتقته. اللهم أحينا مؤمنين وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وطهر قلوبنا، وارحم أمواتنا واشف مرضانا واقض ديوننا، واهد ضالنا وانصر جنودنا، ووفق ولاة أمرنا وأصلح أحوال أمتنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.